اهلا بيكم معايا في درس جديد من دروس تعليم الكروشيه من وي. النهارده ان شاء الله هشرح معاكم طريقه عمل ميداليه صغيره على شكل بابا نويل. الادوات اللي هنستخدمها هستخدم معاكم خيط النول الفرنساوي، هستخدم اللون الكافيه او اللي هو البيج ده، والاسود والابيض واللون الاحمر، وهستخدم معاه ابره رقم 2 ملم، وابره التنظيف بتاعتنا او ابره الخياطه، والولاعه انتوا عارفين بنضف بيها الخيوط بتاعتي، والمقص، وكمان الفايبر. اول حاجه هنبدا نعملها بسم الله. احنا بس نتاخر الخيوط بتاعتنا. هنبدا نشتغل الايد بتاعت بابا نويل باللون، طبعا لون البشره ايا كان، طبعا لون البشره اللي تستخدموه، اللون السيمون او اللون الكافيه مفيش مشكله، المتوفر عندكم استخدموا. بردك هنستخدم نول الخيط النول الفرنساوي، او هنستخدم خيط القطن، او هنستخدم خيط الصوف. يا جماعه الخيوط المتوفره عندكم استخدموها مفيش مشكله. اول حاجه نبدا نعملها بسم الله الرحمن الرحيم، هنبدا نعمل دايره سحريه بالشكل ده، وهقفلها بسلسله، وهنشتغل طبعا بغرزه الحشو. هعمل داخل الدايره السحريه بتاعتي 6 من غرز الحشو، 1. وفي معلومه عايزه اقولها لكم، طبعا شدة الخيط بالنسبة لايدينا زي ما انتم شايفين، انا شد الخيط بايديا من بصباعي الصغير من هنا اهو، فبتحكم في الشدة بتاعة الخيط بتاعتي علشان الغرز بتاعتي ما تطلعش واسعة. لو انتم مش بتعرفوا تتحكموا بايديكم بالشكل دوت، فيستحسن ان انتم تلفوا الخيط على صباعكم كده عشان خاطر تكونوا متحكمين في الخيط بالشكل ده. يعني دي تاني غرزة بالنسبة لي اهو، انا بفك لنفسي الخيط واحدة واحدة علشان الغرزة بتاعتي ما تدينيش فراغات وتطلع واسعة. لكن طبعا اللي بيعرف يتحكم في الخيط بالشكل دوت يشتغل بنفس الطريقة دي كده. 2 3 4 5 6. هشد الخيط القصير في الدايرة السحرية بتاعتي، وهقفل السنتر بتاع الدايرة بالشكل ده، وهقفل بمنزلقة في اول غرزة انا ارتفعتها. وطبعا زي ما انتم شايفين هي بتكون ضيقة جدا علشان الخيط بتاعنا احنا مضيقين فيه بالشكل ده. وبعد كده السطر اللي جاي هعمل تزايد في كل الغرز، هرتفع سلسلة وهبدأ اشتغل فوق كل غرزة مرتين. ادي 1 2 3 4 5 6، بحيث ان يكون معايا في نهاية السطر 12 غرزة حشو. 7 8 9 10، ودي اخر واحدة معانا 11 12. بردك هنقفل بمنزلقة في اول غرزة انا ارتفعتها بالشكل ده. السطر اللي جاي هشتغل السطر اللي جاي والسطر اللي بعده بدون تزايد، يعني هشتغل 12 غرزة حشو فوقيهم هم بالشكل ده، اني بشتغل فوق كل غرزة حشو بغرزة حشو زيها لمسافة سطرين بالشكل ده. ادي 1 واللي وراها بردك 1، يعني فوق كل واحدة بشتغل واحدة زيها. هكمل طبعا لغاية ما اخلص السطر دوت والسطر اللي بعده ب 12 غرزة حشو. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني، انا كده خلاص خلصت السطر اللي احنا اتفقنا عليه والسطر كمان اللي بعده، وفي الغرزة رقم 11 المفروض ان انا في الغرزة رقم 12 اهي هنعملها مع بعض. دلوقتي انا عايزه ادخل السطر اللي جاي، عايزه ادخل لون جديد. طالما انا عايزه ادخل لون جديد في بدايه السطر اللي جاي، يبقى هدخل اللون الجديد بتاعي في نهايه السطر دوت. يعني انا دلوقتي الغرزه رقم 12 بالشكل دوت، انا لما احب اضيف لون للون الجديد بالنسبه لغرزه الحشو
المفروض ان انا باخد اللون الجديد وبسحبه. انا لو مش هدخل لون هسحب طبعا الخيط بتاعي من الحلقتين بنفس اللون، لكن طالما هدخل لون جديد على غرزة الحشو هسيب الحلقتين بتوعي على الابرة وهجيب اللون الجديد بتاعي. احنا دلوقتي هندخل اللون الابيض وهلف، هسيب بس مسافة كويسة من الخيط عشان أأمن الشغل بتاعي. هلف الشغل الحلقة على ايديا على الهواء بالشكل ده، وهسحب الحلقة دي من الحلقتين الموجودين عندي على الإبرة. قبل ما بعمل أي حاجة طبعا أنا خلاص هقص لون الكافيه، وطرفين الخيط دول اللي احنا مش هنشتغل بيه وطرف الخيط الأبيض اللي احنا بدأناه هنربطهم في بعض كويس جدا علشان أأمن الشغل بتاعي بالشكل ده. وبعد كده هقفل بمنزلقة في أول غرزة طبعا أنا ارتفعتها في السطر اللي هو احنا اشتغلناه، وهحاول كمان اخد معايا فوق الإبرة، يعني دلوقتي حرف الفي اهو معايا، هاخد كمان الثلاث خيوط طبعا، خيط البداية خالص والخيط الاتنين الفتلتين اللي احنا دلوقتي سيبناهم او ربطناهم مع بعض. بقفل بمنزلقة طبعا بالشكل ده، وفي المرحلة دي هرتفع طبعا سلسلة ارتفاع غرزة الحشو، وهبدأ اشتغل على ال 12 غرزة حشو ب 12 غرزة حشو زيهم علشان نعمل الاطار اللي هو بتاع ايدين بابا نويل زي الايد اللي انا اشتغلتها دي، عايزين الشكل ده بالظبط. وزي ما اتفقنا انا بدخل في حرف الفي وبحط كمان الخيوط الزيادة معايا على الابرة وبشغل الغرز بتاعتي. ادي 1 2 3 وبكمل طبعا ال 12 غرزة بتاعتي، هكمل وهرجع لك كده اكون خلصت خلاص ال 11 غرزة وفي الغرزة ال 12 لان احنا هنبدأ ندخل اللون الاحمر. فاتفقنا دايما لما نيجي نضيف اللون الجديد نضيفه في نهاية السطر اللي احنا بنخلصه. دلوقتي معايا حلقتين، اتفقنا مش هنسحبهم بالابيض زي ما احنا شايفين كده، لا طالما هضيف لون جديد هسحبهم باللون الجديد. هجيب اللون الاحمر بالشكل ده، بنعمل حلقة على الهواء على ايدينا وبسحب الحلقة اللي على ايديا وبخرج بيها من الحلقتين الموجودين على الابرة بالشكل ده. واتفقنا قبل ما بشتغل هقص الخيط اللي انا مش مستخدماه خلاص الابيض، وهربط طرف الخيط الابيض في طرف الخيط الاحمر الجديد علشان نثبت ونأمن الشغل بتاعنا كويس جدا. بربطه مرتين، بعمله عقدة مرتين، وطبعا لو حاسين ان الخيط اللي معاكم ناعم وممكن يفلت اربطوه 3 يكون اضمن وامن. دلوقتي خلاص هنقفل بمنزلقة في اول غرزة انا ارتفعتها زي ما احنا شايفين بالشكل ده. ودلوقتي هبدأ ارتفع سلسلة وهبدأ اشتغل 12 غرزة حشو على السطر دوت بالشكل دوت اهو. هنبدأ نشتغل وزي ما احنا شايفين زي ما اتفقنا حرف الفي معايا على الابرة ومعايا كمان طرفين الخيط فوق الابرة بالشكل ده. 1 2 وبكمل طبعا لغاية ما بوصل ل 12 غرزة حشو بالشكل دوت، وبرتفع كمان بعد كده سطرين بغرز الحشو بدون اي تزايد زي ما احنا مشغلين، يعني بعتبر ان انا بدخل 3 سطور ب 12 غرزة حشو. هكمل السطر دوت وكمان 2 سطرين ب 12 غرزة حشو فوق منه، هكمل وهرجع لكم بالشكل ده. خلاص انا خلصت ال3 سطور بتوعي باللون الاحمر زي ما احنا شايفين. انا في المرحلة اللي جاية او في السطر اللي جاي هبدأ اعمل تناقص علشان اوصل تاني ل6 غرز حشو. احنا دلوقتي معانا 12 عايزة اخليهم 6، يعني هعمل تناقص في كل الغرز. قبل ما اعمل تناقص طبعا هحشي الفايبر بتاعي، لان انا لو عملت التناقص مش هينفع ادخل الفايبر بتاعي. هنجيب شوية فايبر ومش كتير زي ما انتم شايفين، اساسا هو حجمه ما فيهوش خالص صغنطوط، وبظهر ابرة التنظيف بتاعتي بحاول ان انا ادخل الفايبر، او لو معايا مقص رفيع بالشكل ده.
وبعد كده هبدأ اعمل التناقص بتاعي. طبعا نتاخر الفايبر عشان ما يعملناش خيلة كده ويلخبطنا. هرتفع سلسلة وهبدأ اعمل تناقص في كل الغرز اللي معايا بالشكل ده. هناخد طبعا اول، هندخل في الضلع الامامي من اول غرزة، والضلع التاني الامامي بردك من تاني غرزة بالشكل ده. وبعد كده بلف الخيط وبخرج، وبعد كده بلف الخيط وبخرج من الحلقتين الموجودين معايا كده. واحد، هناخد كمان اتنين بالشكل ده كده، غرزتين. ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. وبقفل بمنزلقة في أول غرزة. طبعا أنا رفعتها، وزي ما انتم شايفين هي الحكاية معايا بقت صعبة خالص بس بردك هنشتغل. هنرتفع سلسلة وهبدأ أشتغل على الست غرز بتوعي بست غرز زيهم بالشكل ده. ادي واحد، اتنين، تلاتة، أربعة، خمسة، ستة. وهقفل بمنزلقة في أول غرزة ارتفعناها بالشكل ده زي ما احنا شايفين بالشكل ده. خلاص أنا خلصت الإيد بتاعتي. سيب مسافة من الخيط أخيط بيها، وبسحب الخيط كده بالشكل ده. زي ما احنا شايفين كده خلصنا الايدين الخاصة ببابا نويل. دلوقتي هنبدأ نعمل الرجلين. انا عملت واحدة وهنعمل مع بعض واحدة. طبعا نقفل الرجل بتاعتنا. هنبدأ دلوقتي نستخدم اللون الاسود. بسم الله. طبعا زي ما بنبدأ كل المجسمات او كل العرايس بتاعتنا بنبدأها بغرزة الحشو، سوري، بالدايرة السحرية بالشكل ده. هنعمل دايرة سحرية على ايدينا. بدخل من تحت الحلقة الاولى وبسحب الحلقة التانية معايا، وبقفل بسلسلة، وببدأ اعمل داخل الدايرة السحرية بتاعتي ست غرز حشو. واحد، اتنين، تلاتة، أربعة، خمسة، ستة. وبنشد الخيط القصير نقفل سنتر الدايرة بتاعتي. في معلومة كمان عايزة اضيفها لكم، عايزة اقول لكم على حاجة. احنا دلوقتي الغرز لما بنيجي نعمل تزايد في اي دايرة، الغرز اللي بنبدأ بيها دايرة سحرية بتاعتنا او الدايرة بتاعتنا، هي العدد بتاعها بيكون هو نفس العدد اللي بزوده على كل راوند. يعني انا بالنسبة للطريقة اللي بنزود بيها الدايرة، انا دلوقتي عملت ست غرز حشو. لما باجي ازود السطر اللي بعده بنزود في كل الغرز، بالتالي لو عدينا هنبقى 12 غرزة. يعني العدد اللي زاد معايا 6 هو نفس العدد اللي موجود معايا في البداية. والسطر اللي بعده ببدأ ازود، بعمل تزايد في الغرزة رقم 2. احنا لو قلنا مثلا هنزود في الغرزة رقم 2، يعني هيزيد معانا بردك، هيبقى معانا 18 غرزة حشو، يعني هيزيد بردك 6 غرز حشو.
والسطر اللي بعده هنعمل التزايد في الغرزة رقم 3، هيبقى معايا 24 غرزة حشو. هنبص نلاقي بردك ان من 18 ل 24 هو العدد اللي زاد معانا، هو 6 غرز حشو. حتى انا لو بدأت مثلا ب4 غرز حشو يبقى هم اللي هيزيدوا معايا في كل راوند. لو بدأت ب5 هو نفس العدد اللي هيزيد معايا في كل راوند. يعني قاعدة ان العدد اللي ببدأ بيه الدايرة بتاعتي هو العدد اللي بيزيد معايا في كل راوند، عشان نبدأ نعرف نحسب الاسطر بتاعتنا اعداد الغرز فيها قد ايه. دلوقتي هقفل بمنزلقة في اول غرزة طبعا ارتفعتها، هي بتبقى ضيقة شوية، وبرتفع سلسلة بالشكل ده، وببدأ اعمل تزايد في كل الغرز اللي موجودة معايا. يعني انا معايا 6، المفروض يكون معايا 12. ادي 1 2، بشغل فوق كل غرزة مرتين، 3 4 5 6 7 8 9 10. كده فاضلي غرزتين، 11 12. وطبعا بقفل بمنزلقة في اول غرزة انا ارتفعتها. اتأكد بس اول غرزة عندي اهي. الراوند اللي جاي هبدأ اعمل بردك تزايد، هعمل التزايد بتاعي في الغرزة رقم 2. يعني هشغل غرزة بدون تزايد، انا ارتفعت كده سلسلة، هبدأ اشغل غرزة بدون تزايد، والغرزة التانية هشغل فيها مرتين. يعني واحدة هشغل فوقيها غرزة حشو واحدة، واللي بعدها هشغل فيها مرتين، وهكذا السطر بتاعي كله او الراوند بتاعي كله بشغله 1 2 1 2 1 2 لغاية ما اخلص الراوند بتاعي بيكون معايا 18 غرزة حشو. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بكده، خلصت الراوند بتاعي وكده بقى معايا 18 غرزة حشو. بقفل بمنزلقة في اول غرزة طبعا ارتفعناها في السطر. هشتغل السطرين اللي جايين بغرز الحشو بدون اي تزايد. يعني هشتغل سطرين، لا 3 سطور، هشتغل 3 سطور كمان بدون تزايد ومن غير ما اعمل تزايد في غرز الحشو بتاعتي. يعني هشتغل سلسلة وبعد كده هشتغل فوق كل غرزة حشو بغرزة حشو زيها. يعني العدد بتاعي هيكون 18 غرزة حشو بالشكل ده بدون اي تزايد. كده 2، بمشي فوق كل غرزة بغرزة زيها وبرتفع. طبعا لما بوصل لنهاية السطر بقفل بمنزلقة في اول غرزة برتفعها. هرتفع بالشكل دوت السطر، هكمل السطر ده وهرتفع كمان سطرين عليه بدون تزايد. هكمل وهرجع له. رجعت لكم تاني بكده، خلاص خلصت ال3 سطور بتوعي زي ما انتم شايفين. في المرحلة الجاية هبدأ اعمل تناقص. انا معايا 18 غرزة حشو، واتفقنا التزايد بتاعنا دايما بيكون على حساب العدد الغرز اللي احنا بنبدأها. احنا بدأنا ب6 غرز حشو، يعني التزايد اللي احنا بنزوده في كل سطر بيكون 6 غرز زيادة على الغرز الموجودة معانا. برضك في التناقص هو العدد اللي هينقص معايا في كل راوند من الاسطر اللي معايا هو العدد اللي انا بدأت بيه. يعني لما باجي دلوقتي اعمل تناقص في الغرز اللي معايا لازم ينقص معايا 6 غرز حشو. هرتفع سلسلة. السطر الاخير اللي احنا كنا بنعمل فيه تزايد كان عندي التزايد في الغرزة رقم 2. يعني التناقص في المرحلة دي هيكون في الغرزة رقم 2. يعني بشغل الواحدة بدون تناقص، والغرزتين اللي بعدها بشغل فيهم التناقص بالشكل ده، واحدة بدون تناقص، والغرزتين اللي بعدهم باخد الضلع الامامي من الغرزة الاولى والضلع الامامي من الغرزة التانية زي ما احنا شايفين اهو، وبشد الخيط بتاعي بخرج بيه ومن الحلقتين، ومعايا حلقتين كمان بشد الخيط بتاعي وبخرج بيه اللفة من الحلقتين التانيين. تاني نكرر،
غرزة بدون تناقص، والاتنين التانيين بدخل في الضلع الامامي لكل غرزة فيهم. ادي واحد، الضلع الامامي اللي هو الفرونت لوب اللي بيكون قدامي على طول كده. معايا على الابرة 3 حلقات، دي الحلقة الاساسية ملناش دعوة بيها دلوقتي. معايا حلقتين هلف الخيط واخرج منهم بالشكل ده. بقى معايا حلقتين كمان هلف الخيط واخرج منهم هما كمان. كده عملت التناقص بتاعي، وبكمل السطر بتاعي لغاية ما بخلصه. بيكون معايا 12 غرزة حشو. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني، انا كده خلاص خلصت الراوند بتاعي. الغرزة الاخيرة المفروض ان انا الاتنين الاخرانيين المفروض هعمل فيهم تناقص، وهبدأ اضيف لون جديد. يعني انا دلوقتي عملت واحدة بدون تناقص، وعملت الاتنين اللي بعدهم اهم بالتناقص. خرجت من حلقتين. طالما هضيف لون جديد يبقى هنخلي الحلقتين معانا على الابرة. نجيب اللون الابيض زي ما اتفقنا، هنسيب مسافة من الخيط ونلف على ايدينا كده حلقة على الهوا. هسحب الحلقة دي من الحلقتين الموجودين عندي على الابرة. هشد الخيط الاسود والخيط الابيض بتاعي كويس جدا. هبدأ طبعا افصل الخيط بتاعي الاسود، وهربط طرف الخيط الابيض بطرف الخيط الاسود بتاعي الجديد. وهبدأ هقفل طبعا شغلي بمنزلقة. ما ننساش ان احنا لسه ما قفلناش، هنقفل بمنزلقة في اول غرزة انا ارتفعتها. هدخل في حرف الفي في اول غرزة، وهحط معايا كمان زي ما اتفقنا حروف الخيط اللي احنا مش بنشتغل بيها عشان نخفيها معانا في الشغل. بالشكل دوت هرتفع سلسلة، وهبدأ اشتغل 12 سطر كله باللون الابيض. 12 غرزة حشو على ال 12 غرزة حشو الموجودين عندي خلاص بدون تناقص. ادي واحد، اتنين، وزي ما اتفقنا حرف الفي معايا وبحط كمان عليه الخيوط الزيادة. اتنين، تلاتة، وبكمل طبعا السطر بتاعي ب 12 غرزة حشو. هكمل وهرجع لكم. كده اكون خلاص خلصت الراوند بتاعي. انا كده عملت 11 غرزة، ودي الغرزة رقم 12، وهبدأ اضيف اللون الاحمر، فبالتالي ما قفلتهاش اهي. دخلت الغرزة بتاعتي وسبت الحلقتين موجودين معايا على الابرة. هجيب اللون الاحمر، وزي ما عملنا قبل كده بسيب مسافة من الخيط وبلف حلقة على الهواء على ايديا، وباخد الحلقة دي بالابرة بتاعتي وبخرج من الحلقتين الموجودين عندي على الابرة. طبعا نشد الخيط نقفله كويس. هقص الخيط الابيض خلاص مش محتاجاله، ونربط طرفين الخيط الاحمر في الابيض بالشكل دوت. احنا اتدربنا نتعلم ازاي ندخل خيط جديد على غرزة الحشو، وكمان في فيديو انا كنت عامله لكم في البداية خالص في كورس تعليم المبتدئات للكروشيه، كنت عاملة فيه طرق ادخال اللون الجديد على كل الغرز، سواء غرزة الحشو او غرزة النص عمود او غرزة العمود بلفة او العمود بلفتين او 3 لفات. هنشوف ازاي ندخل الخيط في نص الشغل او في نهاية الشغل او في اول الشغل. هنشوف في الفيديوهات دي كمان، لو حابين تراجعوها راجعوها هتستفيدوا منها كتير. ارتفعت سلسلة طبعا، وهبدأ اشتغل بغرز الحشو. بشتغل بغرز الحشو بالشكل دوت زي ما احنا شايفين. هشتغل كمان 7 سطور، يعني السطر اللي انا بشتغله ده وكمان فوقيه 6 سطور زي ما احنا شايفين كده خلاص بدون اي تزايد. يعني بشتغل فوق كل غرزة حشو بغرزة حشو زيها كده. واحد، اتنين، تلاتة، وزي ما احنا شايفين معايا اطراف الخيط لغاية ما بتخلص منه وبيختفي معايا خالص. 4، 5، 6، وبكمل طبعا الراوند بتاعي كمان 6 سطور. هكمل وهرجع لكم. كده خلاص اكون خلصت ال6 سطور او ال7 سطور بتوعي، يعني السطر اللي اشتغلناه مع بعض وكمان فوقيه 6 سطور. هعمل تناقص عفوا في السطر اللي جاي، بس طبعا قبل ما نعمل التناقص احنا لازم نحشي الفايبر بتاعنا.
بالشكل ده اهو شكل الرجل بتاعتنا. وبعد كده بعمل تناقص في كل الغرز بحيث يكون معايا 6 غرز حشو بس. هرتفع سلسلة وهشتغل تناقص في كل الغرز اللي معايا لغاية ما يكون معايا 6 غرز بس. ادي 1 عفوا 2 3 4 5 6 ودول اخر 2 معايا نعملهم اهو. وهقفل طبعا بمنزلقة في اول غرزة انا ارتفعتها بالشكل ده. بسيب مسافة من الخيط وبقفل بالشكل دوت. اهي الرجلين بتاعتنا بتاعت بابا نويل. بعد كده هنبدأ نعمل الراس بتاعت بابا نويل. طبعا الراس مش هنستخدم فيها الوان، احنا الراس بنعملها باللون البشرة. الراس زيها بالظبط زي الايدين زي الرجلين، هنبدأها بدايرة سحرية ب6 غرز حشو. الراوند اللي بعديه هنعمل تزايد فيه كل غرز الحشو، يعني هيكون معانا 12 غرزة حشو في السطر اللي بعده. السطر اللي بعده هنعمل تزايد في الغرزة رقم 2 هيكون معايا 18 غرزة حشو. اللي بعده هنعمل تزايد في الغرزة رقم 3 يعني هيكون معايا 24 غرزة حشو. بالشكل دوت انا هقف عند 24 غرزة حشو في التزايد. وبعد كده هبدأ ارتفع 5 سطور بدون تزايد ب 24 غرزة حشو. نبدأ نعملها مع بعض. بسم الله. هعمل دايرة سحرية على صباعي بالشكل ده، بدخل من تحت اللفة الاولى واسحب اللفة التانية واخرج صباعي، وبعد كده بقفل بسلسلة. بعمل 6 غرز حشو. بسم الله. ادي 1 2 3 4 5 6. بشد طرف الخيط القصير، بقفل سنتر الدايرة بتاعتي بضيقه كده، بقفل بمنزلقة في اول غرزة انا ارتفعتها. زي ما اتفقنا هرتفع سلسلة وهعمل تزايد على كل الغرز الموجودة عندي، يعني هيكون معايا في نهاية الراوند هشتغل فوق كل غرزة مرتين، هيكون معايا في نهاية الراوند 12 غرزة حشو. والسطر اللي بعده هعمل التزايد في الغرزة رقم 2 هيكون معايا 18 غرزة حشو. والسطر اللي بعده هعمل تزايد في الغرزة رقم 3 هيكون معايا 24 غرزة حشو. هكمل لغاية ما اوصل ل 24 غرزة حشو وهرجع. بكده خلاص وصلت للسطر اللي انا عملت التزايد فيه بتاعي في الغرزة رقم 3 وبقى معايا 24 غرزة حشو. وبقفل بمنزلقة في اول غرزة انا ارتفعتها بالشكل دوت. هبدأ ارتفع سلسلة وهشتغل 5 سطور بدون اي تزايد، يعني هشتغل 5 سطور ب 24 غرزة حشو بدون اي تزايد. هشتغل بالغرزة فوق كل غرزة بالشكل ده. ادي 1 2 يعني على كل غرزة بغرزة زيها بدون اي تزايد. هشتغل بالمنظر ده او بالشكل دوت 5 سطور. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بالشكل ده خلاص بعد ما خلصت التزايد بتاعي لغاية السطر اللي كان التزايد بتاعي في الغرزة رقم 3. وكمان ارتفعت بعد كده 5 سطور بدون تزايد زي ما احنا شايفين ب 24 غرزة حشو. خلصت السطر الخامس وهقفل بمنزلقة بالشكل ده. في المرحلة دي المفروض ان انا عايزة خلاص الراس تبدأ تضم معايا لتحت كده، فخلاص هبدأ اعمل تناقص. احنا سوري احنا قلنا تزايد بعد كده ارتفعنا 5 سطور وبعد كده هبدأ اعمل تناقص. التزايد بتاعي كان في الغرزة رقم 3، اخر سطر عملت فيه تزايد كان في الغرزة رقم 3. دلوقتي التناقص كمان لازم يكون يبدأ معايا من الغرزة رقم 3. يعني ايه؟ هشتغل 1 ارتفعت سلسلة، بعد كده هشتغل 1 بدون تناقص، 2 بدون تناقص، و3 و4 هاخدهم مع بعض. هاخد الفرونت لوب الضلع الامامي الاول غرزة،
والضلع الامامي دي تاني غرزة، وبخرج من الحلقتين الاولانيين، بعد كده بخرج من الحلقتين التانيين. تاني بكرر 1 بدون تناقص، 2 بدون تناقص، 3 و4 بعمل فيهم تناقص بخليهم غرزة واحدة، بحيث تاني هرجع يكون معايا 18 غرزة حشو. وزي ما اتفقنا في بداية الفيديو ان عدد الغرز اللي ببدأ بيه هو نفس العدد اللي بيزيد معايا في كل راوند، وهو نفس العدد اللي بينقص معايا في كل راوند. هكمل طبعا السطر دوت بنفس طريقة التناقص وهرجع له كده. خلاص اخر غرزتين معايا هعمل فيهم تناقص اهم. ومعلومة تانية بردك مهمة جدا، احنا لما بنيجي نعمل تزايد لازم يكون اخر غرزة عندي يكون فيها تزايد، والا لو انا لقيتها فردية فيها عدد فردي يبقى العدد بتاعي مش صحيح. عشان اتأكد ان العدد بتاعي صحيح وانا بزود لازم اخر غرزة يكون فيها تزايد. وبالنسبة للتناقص لازم يكون اخر غرزتين هما بيجتمعوا معايا في غرزة واحدة، يعني بيكون فيها تناقص، يعني لازم اختم السطر بتاعي بالتناقص علشان يكون العدد بتاعي مظبوط وما يكونش فيه اي لخبطة. اما لو عكس كده يبقى العدد بتاعي مش مظبوط وهيكون فيه نقص او زيادة في عدد الغرز اللي انا بشتغل. هقفل بمنزلقة في اول غرزة. في المرحلة دي بردك انا لسه عايزة اعمل تناقص، ما قفلتش الراس معايا بشكل كافي. احنا التناقص في الراوند اللي فات او السطر اللي فات كان في الغرزة رقم 3، السطر دوت هيكون في الغرزة رقم 2، يعني بشغل واحدة بدون تناقص، ادي 1 ورقم 2 و3 بشغل فيهم التناقص بتاعي، يعني واحدة بدون تناقص واللي بعدها بعمل فيهم تناقص، واحدة بدون تناقص والاتنين اللي بعدهم بعمل فيهم تناقص. وبكده هنوصل لعدد اخر السطر دوت هيكون معايا تاني 12 غرزة حشو، واحدة بدون تناقص والاتنين اللي بعديهم هيكون فيهم تناقص. هكمل السطر وهرجع لكم. كده خلاص خلصت السطر بتاعي، والمفروض ان انا هبدأ اعمل تناقص تاني، بس قبل ما نبدأ نعمل تناقص نحشي الفايبر بتاعنا عشان مش هنعرف نعمل حاجة لو ضيقنا المكان اللي بنحشي منه. بظبط الحشو بتاعي زي ما احنا شايفين. وبدخل طبعا كل اطراف الفايبر مش عايزاها تزعجني واحنا شغالين بالشكل ده. خلاص كفاية كده. هرتفع سلسلة طبعا وهبدأ اعمل تناقص في كل الغرز الموجودة معايا، يعني المفروض ال 12 غرزة دول يكونوا معايا 6 غرز حشو كده، اول 2 مع بعض، ادي 1 2 3 4 5 6. انا دلوقتي هضيف اللون الاحمر، فهخرج من حلقتين وهخلي معايا الحلقتين الاخرانيين زي ما اتفقنا. طالما هضيف لون جديد هخلي الحلقتين، مش هخرج باللون اللي معايا. هنلف الحلقة بتاعتنا على الهواء وناخد الحلقة ونخرج بيها من الحلقتين الموجودين عندي على الابرة بالشكل ده، ونقفل الخيوط كويس.
هسيب مسافة من الخيط الكافيه وهربطه مع طرف الخيط الاحمر اللي احنا لسه واصلينه جديد. هثبته كويس وهربطه مرتين بالشكل ده. في المرحلة دي خلاص هاخد معايا اطراف الخيط كلها وهقفل طبعا بمنزلقة في اول غرزة انا ارتفعتها، وهاخد معايا كمان طرفين الخيط اهو. في المرحلة دي هرتفع سلسلة وهبدأ اعمل تزايد من اول وجديد. يعني انا دلوقتي معايا 6 غرز حشو، هبدأ اعمل تزايد يعني 6 غرز حشو يكونوا معايا 12 غرزة حشو بالشكل ده. هشتغل فوق كل غرزة مرتين، ادي 1 2 واللي بعدها 3 4 واللي بعدها 5 6 واللي بعدها 7 8 9 10 واخر 2 11 12 ونقفل بمنزلقة في اول غرزة احنا عملناها بالشكل ده. بدأنا كده نعمل الدايرة الخاصة بجسم بابا نويل زي ما احنا شايفين كده. الراس بتاعتنا خلاص خلصت، ما بقالهاش غير بس ايه الطرطور او الطاقية بتاعت البابا نويل. في الراوند اللي جاي هنبدأ نعمل تزايد تاني. طريقة التزايد بتاعتنا الطبيعية يعني التزايد هيكون في الغرزة رقم 2 بشغل واحدة بدون تزايد بالشكل ده، ادي 1 واللي بعدها بشغل فيها مرتين 1 2. هكمل الراوند وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وانا السطر دوت خلاص هرتفع سلسلة. التزايد بتاعي هيكون في الغرزة رقم 3 لان التزايد بتاعي في السطر اللي فات كان في الغرزة رقم 2. يعني هشتغل 1 بدون تزايد 2 بدون تزايد وفي رقم 3 بشغل فيها مرتين وبيكون السطر بتاعي بنفس الطريقة، ادي 1 2 في نفس الغرزة. وهكذا الراوند بتاعي كله بيكون غرزة بدون تزايد واللي بعدها بدون تزايد وفي رقم 3 بشغل فيها مرتين، ادي 1 2 زي ما احنا شايفين. هكمل الراوند بتاعي بحيث ان احنا لما نخلص الراوند ده هيكون معايا 24 غرزة حشو. هكمل الراوند بنفس الطريقة وهرجع لكم. كده اكون خلصت الراوند بتاعي اللي كان فيه تزايد في الغرزة رقم 3. السطر اللي جاي هعمل تزايد بردك وهعمل التزايد في الغرزة رقم 4 وكمان السطر اللي بعده هعمل تزايد في الغرزة رقم 5. السطر اللي جاي هيكون معايا 30 غرزة حشو والسطر اللي بعده هيكون معايا 36 غرزة حشو. هكمل لغاية ما اوصل للسطر اللي فيه 36 غرزة حشو. التزايد بتاعي هيكون في الغرزة رقم 5. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وكده خلاص خلصت التزايد بتاعي في السطر اللي كان فيه التزايد في الغرزة رقم 5 وكمان ارتفعت سطر تاني وعملت التزايد في الغرزة رقم 6. بقى معايا في السطر دوت 42 غرزة حشو زي ما احنا شايفين. السطر اللي جاي وكمان السطرين اللي بعده يعني ال3 سطور الجايين هعملهم باللون الاحمر بدون تزايد. يعني هرتفع سلسلة وهشغل فوق كل غرزة حشو بغرزة حشو زيها بدون اي تزايد. هرتفع بالشكل دوت السطر اللي انا شغالة بيه غرزة حشو فوق كل غرزة حشو. ولما هوصل للنهاية هقفل بمنزلقة في اول غرزة وهرتفع كمان سطرين بنفس الطريقة بدون تزايد. هكمل السطر دوت والسطرين اللي جايين ب 42 غرزة حشو. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وزي ما انتم شايفين انا بالشكل ده خلاص خلصت ال3 سطور بدون تزايد باللون الاحمر ب 42 غرزة حشو. دي الغرزة الاخيرة بتاعتنا وانا دلوقتي هبدأ اشغلها بالشكل دوت. مش هكملها للاخر يعني مش هسحبها باللون الاحمر لاني في المرحلة دي هبدأ اضيف اللون الاسود علشان نعمل الحزام الخاص ببابا نويل. هنجيب الخيط الجديد ونلفه حلقة على ايدينا بالشكل ده.
هسحب الحلقة من الحلقتين الموجودين عندي على الإبرة، وهقص خلاص الخيط الأحمر، وهربط طرفين الخيط مع بعض. بعد كده هنقفل بمنزلقة في أول غرزة موجودة عندنا اشتغلناها في السطر ده. طبعا هنشتغل باللون الأسود اهو، وهنقفل بمنزلقة، وبعد كده هرتفع سلسلة وهشتغل سطرين على 42 غرزة حشو بنفس العدد هو بالشكل ده، مش هزود حاجة. زي ما احنا شايفين غرزة حشو فوق كل غرزة حشو بدون اي تزايد. هكمل السطر دوت، ولما اوصل لنهايته هقفل بمنزلقة في اول غرزة، وبعد كده هرتفع سلسلة وهعمل كمان سطر باللون الاسود، هكمل سطرين باللون الاسود وهرجع لكم بالشكل ده زي ما احنا شايفين. عفوا، انا خلاص في الغرزة، المفروض الغرزة اللي جاية دي الغرزة الاخيرة من السطر اللي احنا فيه دوت. بس احنا اتفقنا ان الغرزة الاخيرة انا لما باجي اشتغلها بشتغل وبخلي الحلقتين معايا على الابرة، وببدأ اضيف اللون الجديد اللي هدخله. انا هدخل اللون الاحمر تاني، خلاص انا مش محتاجة الاسود دلوقتي. ولو حابين المرحلة اللي فاتت ان انتوا كنتوا تسيبوا اللون الاحمر موجود معاكم وتسحبوه تاني من ظهر الشغل، مفيش مشكلة، اللي هيريحكم تشتغلوا بيه. ومن بداية الشغل كمان يا جماعة، على فكرة اللي بيحب يشتغل بشكل حلزوني من غير ما يقفل بغرزة المنزلقة في اول غرزة زي ما انا بحب اعمل كده، ممكن يشتغل بشكل مستمر. بس طبعا هيستخدم ماركر. وبعد كده هنرتفع سلسلة. خلاص احنا قفلنا بمنزلقة في اول غرزة انا عملتها في السطر، وبعد كده هبدأ اشتغل بردك بال42 غرزة حشو. 42 غرزة حشو، وبردك هم هشتغل بيهم 3 سطور كمان باللون الاحمر زي ما انتوا شايفين. بنخفي كمان معانا حرف الفي فوق منه اطراف الخيوط، بنثبتها اكتر امان لينا. بالشكل ده هرتفع السطر ده وكمان سطرين بعد منه بنفس العدد 42 غرزة حشو، هكمل وهرجع له. بالشكل ده خلاص خلصت الراوند بتاعي. انا خلاص في نهاية اخر غرزة زي ما اتفقنا في السطر بتاعي، وهبدأ اضيف اللون الابيض اللي هو اخر جزء في الجاكيت بتاع بابا نويل بالشكل دوت. هربط انا دلوقتي مش هقص الاحمر عشان نعرف ازاي لو حابين نسيب الخيط ونسحبه مرة تانية، بس هربط الطرفين في بعض علشان مفضلش اقص واربط بالشكل دوت. انا بس هسيب الخيط الاحمر وهاخد معايا الخيط الابيض بالشكل ده، وهقفل بمنزلقة في اول غرزة طبعا كانت في السطر اللي فات، وهرتفع سلسلة وهشتغل سطرين بنفس العدد اللي موجود معايا بغرز الحشو زي ما احنا شايفين. ما بزودش حاجة، احنا شغالين لغاية دلوقتي على 42 غرزة حشو، وهكمل السطر دوت والسطر كمان اللي جاي ب 42 غرزة حشو هكمل وهرجع لكم. بكده اكون خلصت خلاص السطرين اللي انا اشتغلتهم باللون الابيض، وخلاص دي اخر غرزة معايا اهي، معايا الحلقتين بتوعها. هسحب اللون الاحمر تاني خلاص عشان هبدأ اعمل تناقص واقفل جسم بابا نويل. هنقفل بمنزلقة طبعا في اول غرزة بالشكل ده. انا خلاص مش محتاجة اللون الابيض، هقصه وهربطه في الخيط الاحمر. وزي ما انتوا شفتوا احنا ما قطعناش الخيط الاحمر المرة دي،
علشان لو حابين تمشوا بشكل مستمر وتخلوا الخيط موجود معاكم من داخل الشغل اشتغلوا بالطريقة دي. حابين نقص الخيط ونشتغل دايما بالشكل بتاعنا، نشتغل بشكل طبيعي مفيش مشكلة. هرتفع سلسلة وهبدأ اعمل تناقص. اخر راوند او اخر سطر كنت شغالة فيه تزايد كان في الغرزة رقم 6، يعني السطر دوت هنبدأ نعمل تناقص، يعني لازم نعمل التناقص في الغرزة رقم 6. بس قبل طبعا ما اعمل اي تناقص انا عايزة ابدأ اشبك الايد بتاعتي. هنجيب ابرة التنظيف او ابرة الخياطة بتاعتنا، هلضمها بالشكل دوت. انا الايد بتاعتي اهي، هاجي من المنطقة دي انا عايزة اشبكها هنا، اشبكها في المنطقة دي اهو. انا عايزة طبعا الخط اللي احنا شغالين بيه يكون في الظهر، او ممكن نخليه في الجنب مش هيبان اكتر. وهبدأ اشبك الايد بتاعتي في تحت الرقبة على طول. زي ما احنا شايفين بالشكل دوت. قبل ما احشي الفايبر ان انا بشبك الايد بتكون سهلة عليا اكتر. وبفضل اثبت الايد بتاعتي بالشكل ده. وفي النهاية خلاص بثبت الخيوط بتاعتي بشكل كويس. والخيط الزيادة انا بسيبه من جوه، مش هيضايقني في حاجة، مع الحشو طبعا مش هيبان. وهثبت الايد التانية بنفس الطريقة وهرجع لكم بالشكل ده. خلاص انا ثبت الايدين مع بعضيهم. في المرحلة دي هبدأ اعمل التناقص بتاعي خلاص، وهقفل الدايرة بتاعتي. اتفقنا ان احنا التناقص بتاعنا هيكون في الغرزة رقم 6، يعني بسم الله الرحمن الرحيم ارتفعنا سلسلة وهنشتغل 1 2 3 4 5 والغرزة رقم 6 و7 هعمل فيهم تناقص مع بعض. تاني نكرر: 1 بدون تناقص، 2 بدون تناقص، 3 4 5 ورقم 6 و7 هنعمل فيهم تناقص وناخدهم مع بعض. باخد الضلع الامامي من اول غرزة والضلع الامامي من تاني غرزة، وبخرج من الحلقتين دول، وبعد كده بلف الخيط وبخرج من الحلقتين التانيين، وهكذا. طبعا هكمل الراوند بتاعي بنفس الطريقة ان انا بشتغل 5 غرز، وفي الغرزة 6 و7 بعمل فيهم تناقص وبشغلهم مع بعض. هكمل وهرجع له. بكده اكون خلصت خلاص السطر بتاعي اللي كان فيه التناقص في الغرزة رقم 6. في السطر اللي جاي طبعا وفي كل الاسطر اللي جايه هبدأ اعمل تناقص لغاية ما اوصل لان انا اقفل الدايرة بتاعتي تاني. يعني السطر الجاي التناقص بتاعي هيكون في الغرزة رقم 5، يعني هشتغل 4 غرز بدون تناقص، وفي 5 و6 هاخدهم مع بعض. والسطر اللي بعده هشتغل التناقص بتاعي في الغرزة رقم 4، يعني هاخد التناقص بتاعي في 4 و5 مع بعض. واللي بعده هاخد التناقص في الغرزة رقم 3، واللي بعده هاخد التناقص في الغرزة رقم 2.
وبعد كده ان انا بعمل تناقص في كل الغرز علشان اقفل الدايرة بتاعتي. هكمل التناقص بتاعي لغاية ما اوصل للسطر اللي المفروض ان انا هيكون فيه تناقص في كل الغرز، هكمل وهرجع له. وطبعا قبل ما نخلص التناقص بتاعنا احنا مفروض بنحشي الفايبر بتاعنا علشان ما تبقاش الفتحة ضيقة وما نعرفش نحشي. يعني بنوصل لحد معين من التناقص، وبعد كده لما نلاقي ان احنا نقدر نحشي بنحشي، وبعد كده بنقفل الدايرة بتاعتنا. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وكده خلاص اكون خلصت التناقص بتاعي لغاية السطر اللي كان فيه التناقص بتاعي في الغرزة رقم 2. يعني كنت بشغل غرزة بدون تناقص والاتنين اللي بعدها فيهم تناقص. في الراوند دوت انا هبدأ اشتغل تناقص في كل الغرز بحيث يكون معايا تاني ارجع تاني ل6 غرز حشو. هناخد اول 2 مع بعض، ادي 1 والاتنين اللي بعديهم كده 2 3 4 5 6. ودي اخر غرزة معانا اهي، خدنا اخر 2 مع بعض عملناهم غرزة. وبعد كده بقفل بمنزلقة في اول غرزة انا ارتفعتها. في المرحلة دي هقص الخيط بتاعي وبسيب مسافة كافية بالشكل ده. وهسحب الخيط الزيادة بتاعي من جوه بالشكل ده زي ما احنا شايفين بيكون الجسم بتاعنا. في المرحلة دي هلضم الإبرة علشان نركب الرجلين مع بعض. رجعت لكم تاني وكده انا ثبت رجل وهنثبت رجل مع بعض. انا لما جيت اثبت، عشان بس ما بحبش تكون في معلومة غايبة عنكم، لما جيت اثبت احنا كان اخر سطر عاملينه في رجل لو نفتكر كنا عاملين تناقص ومظهرين الرجل زي الايد من فوق. لما جيت اثبتها لقيت شكلها مش لطيف، ففكيت السطر اللي كان فيه تناقص وسبتها زي ما هي على 12 غرزة حشو. يعني السطر الاخير انا خلاص يعني استغنيت عنه ولغيته لان لقيت الشكل ما كانش هيكون مناسب معايا. في المرحلة دي ببدأ اشبك في المنطقة اللي هي دي بتاعت رجلين بالشكل ده. بشبك من هنا وهنا في كل الغرز الموجودة قصادي زي ما احنا شايفين اهو. لغاية ما بثبت كل رجل بتاعتي في الجسم. بلف حوالين 12 غرزة زي ما احنا شايفين وبقفلهم وبثبت الرجل بتاعتي بشكل كويس. زي ما احنا شايفين والخيط الزيادة طبعا بخفيه من الداخل. واللي مش محتاجاه خلاص انا بقصه.
بالشكل دوت. في المرحلة دي هنبدأ نعمل الدايرة بتاعة الحزام بتاعي. هنعملها باللون الأصفر، أو لو في خيط عندنا ذهبي نعملها المتوفر. هنعمل دايرة سحرية ونقفلها بسلسلة ونعمل داخلها 6 غرز حشو. بسم الله. ادي 1 2 3 4 5 6. وبشد طبعا السنتر الخيط القصير عشان نقفل مركز الدايرة بتاعتي، وبنقفل بمنزلقة في اول غرزة انا اشتغلتها. بالشكل ده. وبعد كده بقص الخيط وبسيب مسافة كافية اخيط بيها الجزئية دي من الحزام. هي التوكة بتاعت الحزام بتاع البابا نويل. وبعد كده بشد الخيط بالشكل ده، وطبعا بحاول اخفي كل الخيوط الزيادة اللي معايا في ظهر الغرز بالشكل ده. وزي ما احنا متعودين مع بعض ان اطراف الخيط خلاص بثبتها، وبالشكل ده زي ما احنا شايفين خلاص الحزام بتاع بابا نويل. انا هلضمه في الابره وهخيطه وهرجع. رجعت لكم تاني، وبالشكل ده زي ما احنا شايفين خلاص ثبتنا التوكه بتاعت حزام بابا نويل. في المرحله دي احنا مش ناقص لنا في الميداليه بتاعتنا او في بابا نويل بتاعنا غير الدقن بتاعته والطرطور. هنبدا نعمل الطرطور مع بعض. عفوا. هنعمل دايره سحريه مكونه من 6 غرز حشو، سلسلة، وبعد كده بشغل داخل الدايرة السحرية بتاعتي 6 غرز حشو. 1 2 3 4 5 6. بشد طرف الخيط وبقفل الدايرة السحرية بتاعتي، وبقفلها بمنزلقة في اول غرزة انا ارتفعتها. في المرحلة اللي جاية هرتفع سلسلة وهبدأ اعمل تزايد، بس مش هعمل تزايد في كل الغرز. هبدأ التزايد بتاعي في الغرزة رقم 2، يعني هشغل غرزة بدون تزايد، اول واحدة بدون تزايد ادي 1، والغرزة اللي بعدها هشغل فيها تزايد ادي 1 2. تاني واحدة بدون تزايد، ورقم 2 هشغل فيها التزايد وهشغل فيها مرتين ادي 1 2. تاني 1 بدون تزايد، واخر غرزة معايا بشغل فيها مرتين 1 2. وبعد كده بقفل بمنزلقة في اول غرزة انا ارتفعتها. السطر اللي جاي مش هعمل فيه تزايد، هشتغل فوق كل الغرز اللي معايا بنفس العدد بتاعهم. هرتفع وهشغل فوق كل غرزة حشو بغرزة حشو زيها بالشكل ده. 1 2 3
4 5 6 7 8 9. وبقفل بمنزلقة في اول غرزة انا ارتفعتها بالشكل ده. السطر اللي جاي هبدأ اعمل تزايد تاني. التزايد هيكون في الغرزة رقم 3، يعني هشغل 1 بدون تزايد، و2 بدون تزايد، ورقم 3 هشغل فيها مرتين. ادي 1 2، وبكمل السطر بتاعي بنفس طريقة التزايد دي. والسطر اللي بعده هيكون بدون تزايد، اللي بعده هيكون فيه تزايد في الغرزة رقم 4، وبعد كده اللي بعده مش هيكون فيه تزايد. بفضل اشتغل بالطريقة دي لغاية ما بوصل لحجم الدوران بتاع الراس بتاع اللعبة بتاعتي. هكمل وهرجع لكم واقول لكم انا وصلت للسطر اللي كان فيه تزايد عندي فين وفي رقم كام في الغرزة. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وانا كده خلاص خلصت الايس كاب بتاع بابا نويل. زي ما احنا شايفين انا وصلت للسطر اللي عندي التزايد فيه في الغرزة رقم 7، يعني بشتغل 6 غرز بدون تزايد، وفي رقم 7 بعمل تزايد. ووصلت زي ما انتم شايفين، يعني انا مثلا خلصت السطر اللي كان فيه التزايد في الغرزة رقم 6 وارتفعت سطر كمان عليه بدون تزايد، وبعد كده وصلت الخيط الابيض وارتفعت وعملت التزايد في الغرزة رقم 7 وارتفعت سطر بدون تزايد. بالشكل دوت انا بقى معايا 24 غرزة حشو، نفس العدد اللي احنا اشتغلناه لراس بابا نويل. بالشكل دوت يبقى المقاس بتاعنا مظبوط. احنا لما نيجي نلبسه هيدخل معانا بكل سهولة، مفيش مشكلة. وبنهي الايس كاب بتاعي بنفس الطريقة، ولو حابين طبعا تزودوه اكتر مفيش مشكلة، هي نفس الطريقة اللي بنزود بيها، بس هسيب مسافة من الخيط عشان خاطر نثبت بيها الايس كاب بالشكل ده. وهجيب جزء من الخيط الابيض. انا عايزة اعمل بس حاجة بسيطة تكون في شكل اللي هي كرة البونبون، بس طبعا يعني مش هعمل كرة بونبون بالحجم دوت. احنا هنجيب جزء من الخيط زي ما احنا شايفين كده، وهسحبه معايا من النص كده، هسحبه داخل الشغل وهشده بالطريقة دي اهو. بقى معانا مجموعة من الشعر، وممكن نعمل طبعا اكتر من كده زي ما احنا حابين، طبعا حسب ما احنا حابين. قبل ما اثبت الايس كاب احنا لازم نعمل الدقن بتاعة بابا نويل. هنعمل ازاي الدقن بتاع بابا نويل؟ هنشوف الخيط بتاعنا اهو. انا على فكرة الطريقة السهلة بتاعتي لوصل الخيوط ان انا بجيب طرفين الخيط مع بعض وبربطهم بالشكل دوت وببدأ اشتغل. انا هبدأ اشتغل مجموعة من السلاسل، هشتغل 15 سلسلة. بسم الله. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. ال15 دول هم المقاس بتاع الجزئية دي من بابا نويل بالشكل ده، مقاس الدقن. من نفس المكان اللي انا واقفة فيه هرتفع 10 سلسلة. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، وهروح للسلسلة اللي قبل ال10 سلاسل دول وهقفل فيها بمنزلقة بالشكل ده. تاني هكرر 10 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، وهروح للسلسلة اللي بعدها على طول اهي زي ما احنا شايفين، وهقفل بغرزة منزلقة او الغرزة نائمة.
وبكمل طبعا ال15 غرزة بتاعتي بنفس الطريقة، برتفع 10 سلسلة وبقفل بمنزلقة في الغرزة اللي بعدها. بالشكل دوت بيكون الشكل بتاعي النهائي هو دوت بعد ما بنشتغل على ال15 غرزة اللي قدام. في المرحلة دي انا ببدأ خلاص هخيط الدقن. رجعت لكم تاني بعد ما نضمت الابرة بتاعتي، وبعد كده بجيب الدقن بتاعتي وبثبتها في المكان اللي انا عايزة اثبته. يا اما تخيطوها زي ما انا بخيط، بس بصراحة انا بفضل ان انا اخيط، ويا اما تشغلوها تلزقوها بمسدس الشمع، بس انا بحس طبعا ان التثبيت بالخيط والابرة بيكون افضل. ببدأ اخيطها بالشكل ده. وبظبط طبعا شغلي. لغاية بقى طبعا بوصل للنهاية بالشكل ده. هجيب الطرطور، وطبعا احنا معانا خيط كده كده، فهدخل الخيط الزيادة من جوه، خلاص انا مش محتاجاه بالشكل ده. وهبدأ اثبته هو كمان على راس بابا نويل. اظبط الشكل بتاعي. وبعد كده ببدأ خلاص اثبت الايس كاب. اثبته بتاني لفه داير بالخيط والابره، هثبته وهرجع له. رجعت لكم تاني بعد ما ثبت خلاص الدقن والايس كاب، وبدات اعمل في العيون. عملت عين وهنعمل العين التانية مع بعض. هي سهله جدا ما فيهاش اي صعوبه بالشكل دوت. وبعد كده بنزل من تحت لفوق. انا كل اللي انا بس محتاجاه ان انا بس بعمل دايره او بظلل المكان باللون الاسود، يدينا شكل عينين بابا نويل زي ما احنا شايفين اهو. وبعد كده طبعا بدخل بالخيط لجوه بالشكل ده. وبكده معايا كمان لون احمر، وهبدأ اعمل جزء بسيط بس على اساس يكون البق بتاع بابا نويل النوز او الانف او المناخير بتاعت بابا نويل هو صغير جدا، فانا مش حابة ان انا اعمل حاجة فيها، فهسيبها زي ما هي كده، هي مش هتبقى باينة اساسا بالشكل ده. انا كل اللي انا عايزاه بس مجرد حاجة بسيطة جدا تدينا
شكل البق بالشكل ده. مش اكتر من كده. زي ما احنا شايفين ده بابا نويل بتاعنا في شكله النهائي. اتمنى يا رب ان انا اكون شرحته بطريقة مبسطة ولطيفة، واتمنى ان هو يعجبكم ويكون شكله لطيف. كل سنة وانتم طيبين، وطبعا اخواننا المسيحيين كل سنة وانتم طيبين. هابي كريسماس. اتمنى النهاردة فكرتي تنول اعجابكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي.